بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. فهذا المجلس 14 في شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي رحمه الله تعالى، وسنذكر ما ذكره ابن رجب رحمه الله تعالى في ترجمة الرجال. قال: ومنهم عبد الرحمن بن عمرو بن يحمد الأوزاعي أبو عمرو إمام أهل السنة وأحد الأئمة الأعلام. ذكر إسماعيل بن عياش أنه سمع الناس سنة 400 يقولون: الأوزاعي اليوم عالم الأمة. وقال مالك: الأوزاعي إمام يقتدى به. وكان مالك يرجح على سفيان الثوري وغيره. وقال عبد الله بن داود الخريبي: كان الأوزاعي أفضل أهل زمانه. وقال الإمام يحيى بن معين: الأوزاعي أثبت من سفيان بن عيينة. وقال إسحاق بن إبراهيم: إذا اجتمع سفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي على أمر فهو سنة، وإن لم يكن في كتاب ناطق فإنهم أئمة. وقال الفلاس: الأئمة 5: الأوزاعي بالشام، والثوري بالكوفة، ومالك بالحرمين، وشعبة وحماد بن زيد بالبصرة. وذكر ابن مهدي الأئمة 4 ولم يذكر شعبة، وقد خرجه الترمذي وروى من غير وجه عن ابن مهدي. وفي رواية عنه قال: أئمة الناس في زمانهم 4 فذكرهم. وقال ابن مهدي أيضا: لم يكن بالشام أعلم بالسنة من الأوزاعي. وذكر الوليد بن مسلم عن الأوزاعي قال: كنا نسمع الحديث فنعرضه على أصحابنا منا كما نعرض الدرهم الزائف على الصيارفة، فما عرفوا منه أخذنا وما أنكروا منه تركنا. ومن الأئمة الذين ذكرهم ابن رجب رحمه الله تعالى الإمام حماد بن زيد بن درهم، وأبو إسماعيل البصري أحد الأعلام الأثبات. قال الإمام أحمد: هو من أئمة المسلمين من أهل الدين والإسلام، وهو أحب إلي من حماد بن سلمة، يعني في صحة الحديث. وقال ابن مهدي: لم أر قط أعلم بالسنة وما يدخل في السنة من حماد بن زيد. وقال ابن مهدي أيضا: ما رأيت أحدا لم يكتب الحديث أحفظ من حماد بن زيد. وقال أيضا: ما رأيت بالبصرة أفقه منه. وروي عنه قال: ما رأيت أعلم من حماد بن زيد ولا من سفيان ولا من مالك. وسئل وكيع أيهما أحفظ، حماد بن زيد أو ابن سلمة؟ فقال حماد بن زيد: ما كنا نشبهه حماد بن زيد إلا بمسعر. وقال الثوري: هو رجل أهل البصرة. وقال يحيى بن يحيى: ما رأيت أحدا من الشيوخ أحفظ من حماد بن زيد. وقال سليمان بن حرب: سمعت حماد بن زيد يحدث بالحديث فيقول: سمعته منذ 50 سنة ولم أحدث به قبل اليوم. ولم يكن له كتاب إلا كتاب ليحيى بن سعيد الأنصاري. وقال يزيد بن زريع: حماد بن زيد أثبت في الحديث من حماد بن سلمة. وقال ابن معين: حماد بن زيد أثبت من عبد الوارث وابن علية والثقفي وابن عيينة. وقال أبو الوليد: يروون أن حماد بن زيد دون شعبة في الحديث. وقال أبو زرعة: حماد بن زيد أثبت من حماد بن سلمة بكثير، أصح حديثا وأتقن. وقال الإمام أحمد: ما عندي أعلم بحديث أيوب من حماد بن زيد، وقد أخطأ في غير شيء. فقال ابن معين: ليس أحد أثبت في أيوب من حماد بن زيد.
فقال ابن مهدي: لم يكن عنده كتاب إلا جزءا ليحيى بن سعيد وكله يخلط فيه. وذكر ابن حبان وغيره أنه كان ضريرا وكان يحفظ حديثه كله. وقال وهب بن جرير: سأل رجل شعبة عن حديث من حديث أيوب، قال له: يا مجنون، تسألني عن حديث من حديث أيوب وحماد إلى جنبك. وقال سليمان بن حرب: حماد بن زيد في أيوب أكبر من كل من روى عن أيوب. فقال ابن معين: إذا اختلف إسماعيل بن علية وحماد بن زيد في أيوب كان القول قول حماد. قيل ليحيى: فإن خالفه سفيان الثوري قال: فالقول قول حماد بن زيد في أيوب. قال يحيى: ومن خالفه من الناس جميعا في أيوب فالقول قوله. ولما مات حماد بن زيد قال يزيد بن زريع: مات سيد المسلمين. ومن الأئمة الذين ذكرهم ابن رجب رحمه الله يحيى بن سعيد القطان وأبو سعيد خليفة شعبة، والقائم بعده مقام في هذا العلم. وعنه تلقى أئمة هذا الشأن وكأحمد وعلي ويحيى ونحوهم. قد كان شعبة يحكمه على نفسه في هذا العلم. ذكر ابن أبي حاتم عن أبيه عن رستة الأصبهاني قال: سمعت ابن مهدي يقول: اختلفوا يوما عند شعبة فقالوا: اجعل بيننا وبين حكما. فقال: قد رضيت بالأحول، يعني يحيى بن سعيد القطان. فجاء يحيى فتحاكموا إليه فقضى شعبة. فقال له شعبة: ومن يطيق نقدك يا أحول، أو من له مثل نقدك؟ فقال ابن مهدي: قال لعبد الرحمن بن مهدي: لا ترى بعينيك مثل يحيى بن سعيد القطاني أبدا. وقال الإمام أحمد: ما رأينا مثل يحيى بن سعيد في هذا الشأن، يعني في معرفة الحديث ورواته. هو كان صاحب هذا الشأن وجعل يرفع أمره جدا. قال الإمام أحمد أيضا: لم يكن في زمان يحيى القطان مثله، كان تعلم من شعبة. وسئل أحمد عن يحيى وابن مهدي ووكيع فقال: كان يحيى أبصرهم بالرجال وأنقاهم حديثا وأظنه، وقال: وأثبتهم حديثا. فقال أيضا: لا يقاس بيحيى بن سعيد في العلم أحدا. فقال أيضا: يحيى بن سعيد إليه المنتهى في التثبت بالبصرة. فقال أيضا: ما رأيت في الحديث أثبت منه. وقال سهل بن صالح: سألت أحمد بن حنبل فقلت يحيى القطان وابن مبارك إذا اختلفا في حديث فقول من تقدم؟ قال: ليس نقدم نحن على يحيى أبدا. فقال أبو حاتم الرازي: إذا اختلف ابن المبارك ويحيى بن سعيد وسفيان بن عيينة في حديث آخذ بقول يحيى. قال ابن المديني: ما رأيت أحدا أنفع للإسلام وأهله من يحيى بن سعيد القطان. قال علي: سمعت يحيى بن سعيد يقول: ينبغي لصاحب الحديث أن يكون ثبت الأخذ ويكون يفهم ما يقال له ويبصر الرجال ثم يتعاهد ذلك. قال البخاري: أعلم الناس بالثوري يحيى بن سعيد، لأنه عرف صحيح حديثه من تدليسه. وقال أبو علي الحافظ: حدثنا أبو بكر الواسطي قال: سمعت علي بن المديني يقول: شعبة أحفظ الناس للمشايخ، وسفيان أحفظ للأبواب، وابن مهدي أحفظهم. قال: للمشايخ والأبواب. ويحيى بن سعيد أعرف بمخارج الأسانيد، وأعرف بمواضع الطعن من جميعهم. وقال يحيى بن غيلان: سمعت يحيى بن سعيد يقول: ما تركت محمد بن إسحاق إلا لله. فقال أبو بكر بن خلاد: دخلت على يحيى بن سعيد في مرضه فقال لي: يا أبا بكر، ما تركت أهل البصرة يتكلمون
ما تركت أهل البصرة يتكلمون. قلت يذكرون خيرا إلا أنهم يخافون عليك من كلامك في الناس. فقال أحفظ عني لأن يكون خصمي في الآخرة رجل عرض الناس أحب إلي من أن يكون خصمي في الآخرة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول بلغك عني حديث وقع في وهمك أنه عني غير صحيح، يعني فلم تنكر. نعم، رحمهم الله تعالى أجمعين، رحمهم الله تعالى أجمعين، رحمهم الله تعالى أجمعين، رحمهم الله تعالى أجمعين. ومن الأئمة الذين ذكرهم ابن رجب عبد الرحمن بن مهدي، وهو البصري قرين يحيى بن سعيد، ويكنى أبا سعيد أيضا. قال حسين بن عروة كنا عند حماد بن زيد وعنده عبد الرحمن بن مهدي، فقال حماد إن كان أحد يؤتى لهذا الشان فهو هذا الشاب. وقال جرير الرازي ما رأيت مثل عبد الرحمن بن مهدي، ووصف عنه بصرا بالحديث وحفظا. فقال ابن المديني كان ابن مهدي أعلم الناس، قالها مرارا، كان ابن مهدي أعلم الناس، قالها مرارا. وفي رواية عنه قال أعلم الناس بالحديث عبد الرحمن بن مهدي. وقال أيضا أعلم الناس يزيد بن ثابت، وقوله 10 وسماهم أولهم سعيد بن المسيب. وكان أعلم الناس بقولهم وحديثهم ابن شهاب، ثم بعده عبد الرحمن بن مهدي. وقال أبو حاتم محمد بن صفوان قال سمعت ابن المديني يقول لو أخذت فأحلفت بين الركن والمقام لحلفت بالله أني لم أرى أحد قط أعلم بالحديث من عبد الرحمن بن مهدي. وقال صالح بن أحمد بن حنبل وقال صالح بن أحمد بن حنبل لأبيه أيما أثبت عندك عبد الرحمن بن مهدي أو وكيع؟ قال عبد الرحمن أقل سقطا من وكيع في سفيان، قد خالفه وكيع في 60 حديثا من حديث سفيان، فكان عبد الرحمن يجيء بها على ألفاظها، وكان لعبد الرحمن توق حسن. فقال محمد بن أبي بكر المقدمي ما رأيت أحدا أتقن لما سمع ولما لا يسمع من عبد الرحمن بن مهدي. فقال أبو حاتم الرازي عبد الرحمن بن مهدي أثبت من يحيى بن سعيد وأتقن من وكيع، وكان عرض حديثه على سفيان الثوري. وقال الإمام أحمد أيضا في ابن مهدي رحمهم الله ما كان أشد للألفاظ وأشد توقيه، فقال كان حافظا وكان يتوقى كثيرا، كان يحب أن يحدث باللفظ، قال وهو إمام من أئمة المسلمين. وقال لم يكن بكثير الحديث جدا، كان الغالب عليه حديث سفيان. قال وكان يتوسع في الفقه، كان فيه أوسع من يحيى، كان يحيى يميل إلى قول الكوفيين، وكان عبد الرحمن يذهب إلى بعض مذاهب الحديث وإلى رأي المدنيين. ونقل ذلك كله الأثرم عن الإمام أحمد. وقال أبو حاتم الرازي سئل أحمد عن يحيى وعبد الرحمن ووكيع، فقال كان عبد الرحمن أكثرهم حديثا. وروى الحافظ أبو نعيم بإسناده عن القواريري قال كان ابن مهدي يعرف حديثه ويعرف حديثه وحديث غيره، وكان يحيى بن سعيد يعرف حديثه. وعن حماد بن زيد قال لئن عاش ابن مهدي ليخرجن رجل أهل البصرة لئن عاش ابن مهدي ليخرجن رجل أهل البصرة. وعن حماد أنه سئل عن مسألة فقال من لهذا إلا ابن مهدي؟ فأقبل عبد الرحمن فسألوا عن ذلك فأجاب، فلما قام من عنده قال هذا سيد أوفت البصرة منذ 30 سنة أو نحو هذا.
وعن القواريري قال أملى علي عبد الرحمن بن مهدي 20,000 حديثا حفظا. وعن أحمد بن حنبل قال كان عبد الرحمن بن مهدي كأن عبد الرحمن بن مهدي خلق للحديث. وعن مهنئ قال سألت أحمد أيهما أفقى عبد الرحمن أو يحيى؟ قال عبد الرحمن. وعن ابن المديني قال كان علم عبد الرحمن بن مهدي في الحديث كالسحر. فقال نعيم بن حماد قلت لابن مهدي كيف تعرف صحيح الحديث وسقيمه؟ قال كما يعرف الطبيب المجنون. وعن ابن نمير صدق لو قلت له من أين لم يكن لك جوابا. وقال ابن مهدي لا يجوز أن يكون الرجل إماما حتى يعلم ما يصح وما لا يصح، وحتى لا يحتج بكل شيء، وحتى يعلم مخارج العلم، وحتى لا يحتج بكل شيء، وحتى يعلم المخارج العلم. وقال ابن مهدي لأن أعرف علة حديث واحد أحب إلي من أستفيد 20 أحاديث، أو أحب إلي من أستفيد 10 أحاديث. وعنه قال لا يكون إماما في الحديث من يحدث بكل ما سمع، ولا يكون إماما في العلم من يحدث عن كل واحد، ولا يكون إماما في العلم من يحدث بالشاذ من العلم والحفظ والإتقان. ومن الأئمة الذين ذكرهم ابن رجب وكيع بن الجراح، وهو ابن مليح بن عدي فرس أبو سفيان الرواسي الكوفي أحد الأئمة الأعلام. قال أحمد ما رأيت أحدا أوعى للعلم من وكيع ولا أشبه بأهل النسك. وقال أيضا كان وكيع حافظا فكان أحفظ من ابن مهدي كثيرا. وقال أيضا ما رأيت أحدا ممن أدركنا كان أحفظ للحديث من وكيع. وقال أيضا كان وكيع يحفظ عن سفيان وعن المشايخ فلم يكن يصحف. وقال أيضا ما رأيت أحدا أجمع من وكيع. وقال وما كتبت عن أحد أكثر مما كتبت عنه. وقال إسحاق بن راهويه حفظي وحفظ المبارك تكلف، وحفظ وكيع أصلي. قام وكيع يوما قائما ووضع يده على الحائط وحدث 700 حديث. وقال بشر بن السري وسهل بن عثمان ويحيى بن معين ما رأينا أحفظ من وكيع. فقال إبراهيم بن شماس وكيع أحفظ الناس. وسئل أحمد عن يحيى وابن مهدي ووكيع فقال كان وكيع أسردهم. وقال أبو حاتم وكيع أحفظ من ابن المبارك أو أحفظ من ابن المبارك. وقال يحيى بن يمان إن لهذا الحديث رجالا خلقهم الله منذ يوم خلق السماوات والأرض، وإن وكيعا منهم. وقال حماد بن زيد ليس الثوري عندنا بأفضل من وكيع. وسئل عن عبد الرحمن من أثبت في الأعمش بعد الثوري؟ قال ما أعجل وكيع أحدا. قال له رجلا يقولون أبو معاوية فنفر من ذلك، وقال أبو معاوية عنده كذا وكذا وهما. وقال ابن معين وكيع أحب إلي في سفيان من عبد الرحمن بن مهدي. فذكر ذلك لأبي حاتم وقيل له أيهما أحب إليك؟ فقال عبد الرحمن ثبت ووكيع ثقة. وظاهر هذا أنه قدم عبد الرحمن على وكيع. وقال ابن معين ما رأيت أحفظ من وكيع. وقال أيضا من فضل عبد الرحمن بن مهدي على وكيع من فضل عبد الرحمن بن مهدي على وكيع لعنة يحيى. وعن عبد الرزاق قال رأيت الثوري وابن معين ومعمرا ومالكا ورأيت فما رأيت عيناي قط مثل وكيع. وقال محمد بن عبد الله بن نمير وكيع أعلم بالحديث من ابن إدريس. وكانوا إذا رأوا وكيعا سكتوا، يعني للحفظ والإجلال. فهذا ما أشار إليه. فقال ابن رجب
فهذا ما أشار إليه الترمذي من تراجم بعض الأعيان الأئمة الحفاظ المقتدى بهم في هذا العلم، وقد ذكر أنه على وجه الاختصار ليستدل به على منازلهم وتفاوت مراتبهم في الحفظ رحمه الله تعالى. إن الله سبحانه وتعالى قيض لهذا الحديث رجال وعلماء أثبات يحفظون الأحاديث ويعرفون العلل ويعرفون الأحاديث الصحيح من السقيم، ويحفظون الأحاديث ويسردون الأحاديث. هكذا حفظ الله دينه، هكذا حفظت السنة في أمة النبي صلى الله عليه وسلم. قيض الله لهم رجال، قيض الله لهذا الدين رجال، ونحن قد وصل إلينا هذا الدين عبارة عن سمعناه من مشايخنا ومن الآباء ومدون في الكتب، لا خوف على هذا الدين، فإن الله سبحانه وتعالى قيض لهم مثل هؤلاء الرجال. فهذا بضع قليل من كثير من الرجال الذين هيأهم الله سبحانه وتعالى لهذا الدين، فرحمهم الله تعالى. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جزاكم الله خير.